اليوم عندنا ذكرى من ذكريات الزمن الجميل. تفضل خويا دريس. على سلامتكم، السلام عليكم. هنا راكم في متجر حوفة إدريس صانع محتوى الزمن الجميل. راح نوريكم حاجة على بالي بلي bizarre بزاف. شكون اللي يشفى على قاشر مصر؟ الله يبارك. قاشر تاع زمان. هادوما les anciens صحاب 90 و80 كاع لبسوهم. نقدر نقول لكم هادوما يعتبروا من النوادر، صدقوني. غير شوف، الله يبارك، قاشر تاع مصر تاع زمان. هادو عندنا كمية، اللي حاب يشري ولا يخدم الزمن الجميل راهي عندنا كمية، واللي حاب يزورنا رانا في المتجر حوفة إدريس زمن الجميل بروبة الحراش. مرحبا بكم جميعا.